السلام عليكم الإخوان والأخوات الناس اللي كيقراو بي كيلكو سوا الانستيتي اس تي أو بي تي اس اس تي والناس اللي كيخدموا في الدومين تا هما. اليوم غنبداو فورماسيون جديدة اللي هي على لي طرافو روتيير، ولا بروميير بارتي اللي غادي تكون في هادي هي لي كونديسيون ديتيليزاسيون دي ماتيريو اون كوج دو فورم. فنبداو على بركة الله الفورماسيون ديالنا. بون اول حاجة نبغيو نعرفو واللي غتساعدنا بزاف باش نفهمو الكور شوسي ونفهمو لي طرافو روتيير، فخصنا ديما يكون عندنا حاضر في البال هذيك لا تيرمينولوجي ولا هذيك لاكوب اللي كتميز لي كوش. فشنو كنلقاو في هذه وغنحتاجوها ديما؟ كنلقاو هنايا هاد الان متر اللي داير هنا ما تاخدوش، ولكن كنلقاو اون بارتي سوبيريور دي تيراسمون. يعني هاد لا بارتي هادي دي تيراسمون هي اللي كتكون سوا رومبلي سوا لو سول ناتوريل اللي كاين في التيران. هاد لاكوش هادي اللي فوقها كتكون هي السول سيبورت. هاد لاكوش اللي فوقها هي لاكوش دو فورم، وهاد لاكوش دو فورم كتلعب واحد الدور كبير في الطرقان في لوكا فاش كتكون، حيت كاين دي كا اللي الطريق ما كتحتاجش ان كوش دو فورم باش دار، وعندنا خلاص الكوش داسيس او كوش دو باز وكوش دو فونداسيون اللي هما كيكونوا الطريق الكورت شوسي اللي كيتسموا بالكورت شوسي، وهما اللي كيكونوا حاضرين في لي بيست، يعني هي البيست. عاد من بعد كتكون عندنا لاكوش دو سيرفاس اللي ممكن تكون عندنا سوا ب اوندوي سوبرفيسيال سوا ان كوش دو رولمون ديال لي زونروبي سوا بيتون سوا اي حاجه بغات تكون. وهنا في الجنب كيكون عندنا لاكوطمون ديالنا، كاينين الطرقان اللي كيحتاجو كاينين الطرقان اللي ما كيحتاجوش سولون ليتود وسولون البوزوان ديال الشونجي. فهاد الكور هذا غادي نهضروا على لاكوش دو فورم، فشنو هما لي كونديسيون اللي كنستعملو فيهم اللي كنستخدموهم في لاكوش دو فورم، وشنا هي هاد لاكوش دو فورم التعريف ديالها، وشنو هما عاوتاني الحوايج لي باغ اكسبيريونس كنتعلموهم فاش كنخدمو بزاف ديال لي كوش دو فورم، حيت هاد العلم هذا كيتنقل في دي زيتود وفي دي رابور وفي دي كونغريس كيدارو. فنبداو. لا بروميير بارتي اللي غادي نشوف فيها هي لا كونسيبسيون ديال لا كوش دو فورم، و لا دوزيام بارتي غنشوفو هي لا فونكسيون ديال هاد لا كوش دو فورم، و لا تخوازيام بارتي اللي غنشوفو هما لو كريتير ديال لا كونستركسيون دو كور شوسي. فنبداو في الكونسيبسيون د لا كوش دو فورم. فكيف ما شفنا داك الغابيل ديال ستركتور شوسي، وغنشوفو لا ديفينيسيون ديالها وديال البلاتفورم سيبورت. فنبداو. ستركتور شوسي كيف ما كتشوفوا هي هذه قدامنا كتكون من 4 ديال لي زيليمون برينسيبال. كيكونوا عندك الشوسي اللي هما لي غراف نون تريتي كوش دو باز وكوش دو فونداسيون والكوش دو رولمون، وكيكونوا في الجناب ديالهم لاكوتمون او لي زيبول. لاكوتمون بالغالب لحقاش لي زيبول سبيسيفي لواحد الحاجه اخرى كتكون في الطريق. فهي واحد وجوج هي لا بروميير بارتي سميتها لا بلاتفورم، كتكون من فوق لا بلاتفورم. داكوغ. الشوسي ولا كوتمون كتكون من فوق لا بلاتفورم. كنشوفو رقم 3 اللي هو كيكون لينا لاكوش دو فورم ياك. كنشوفو رقم 4 هي اللي كتسمى هذيك كنعتذر بي اس تي لا بارتي سوبيريور دي تيراسمون. فليبيسور ديالهم كيكون تقريبا واحد الان متر في لوكال اللي كنديرو دي ماتيريو ديالنا سول ناتوريل و دي ماتيريو رابورتي، يعني سوا دي بلي سوا روم بلي سيتيي سو لا كوش دو فورم. فهذا هي ستركتور ديال الشوسي. وحنا غادي وكيف ما كتشوفوا هنايا فلا كوش دو فورم جايه بين الكور دو شوسي، هي اللي هزا لنا الطريق وبالترافيك ديال الطريق بلي زاكوتمون، وفي نفس الوقت هي اللي فاصله بينها وبين الرومبلي او لو سول ناتوريل. داكوغ. فشنا هي لا ديفينيسيون ديال هاد لا كوش دو فورم؟ La couche de forme, c'est une structure permettant d'adapter les caractéristiques aléatoires et de percer des matériaux tremblés ou de terrain en place aux caractéristiques mécaniques, géométriques, hydrauliques et thermiques prises comme hypothèse dans la conception de la chaussée. فالتعريف هذا فيه جوج ديال الأقسام. القسم الأول هو c'est une structure permettant d'adapter les caractéristiques aléatoires et d'expresser des matériaux tremblés au terrain mis en place. فشنو لاكوش هنايا فورم كيف ما قلت لكم كتجي بين الكورت شوسي وبين الرومبلي، فهي اللي كتشكل لنا ديك لوموجينيتي بين هادوك لي كاركتيرستيك كاع ميكانيك جيومتريك هيدروليك تيرميك بريس كوم ايبوتيز دون لا كونسيبسيون شوسي. يعني هذيك ليتود اللي دارت
لديك لا شوسي، فعطانا ان غادي يدوزو واحد الترافيك على حساب هادوك لي زونجان والناس اللي غادي يستعملوا الطريق في المرحله ديال لا كونستركسيون شونتي، وفي المرحله ديال لا ميزون سيرفيس بيان سور. فكيكونوا عندنا واحد لي كاركتيرستيك ميكانيك جيومتريك وهيدروليك كينطبقوا على داك الكور شوسي. فهداك الكور شوسي حنا كنحطوه فوق من اون بلاتفورم. ديك البلاتفورم كتكونها لا كوش دو فورم، فلا كوش دو فورم خصها تستجب لهداك الشيء اللي دار في ليتود ديال الكور شوسي، وفي نفس الوقت ترونسميتر ديال هادوك كاع دوك لي شارج اللي فوق منها للرومبلي، فهمتي، وتكون واحد لوموجينيتي بين التيران ناتوريل او الرومبلي والكور شوسي. فاش غادي نقول لكم الكوش دو فورم فاش ما كتخادش بعين الاعتبار وفاش ما كتخدمش مزيان، ففي الغالب كتكون هي السبب ديال اي طريق كيوقع فيها طاسمون ولا كيوقع فيها واحد لافيسمون ولا واحد اش غادي نقول لكم اي حاجه ممكن توقع. علاش؟ حيت في الغالب الكورس شوسي جينيف كورس باز كورس فونداسيون لي ماتيريو ديالهم كيكونوا في لي نوار، لحقاش اي بلاصه فيها دي كارير اللي فيهم دي غوش اللي قاسحين، المغاربه راسهم قاسح وحجرهم قاسح حتى هو، فهمتوا؟ يعني في الغالب الكورس شوسي كيكون عندنا مزيان في كاع الطرقان. حتى فاش كتشوفها كتتحل فراه المشكل ماشي في الكورس شوسي، المشكل كيكون شويه في لاكوش دو غولمون اللي هي لي زونغوبي، وهذا حاجه اخرى بوحدها. مي في الاساس كيكون في الكوش دو فورم وفي الرومبلي. علاش؟ نعطيكم مثال، كتلقاو في البلايص اللي كتكون فيهم غير لي بيست، يعني جاو ديريكت فوق التيران ناتوريل لقاو قاسحو دارو غير بيست بكوش دو فورم وكوش دو باز، فكتلقى ديك الطريق كتبقى مده طويله سنين وسنين. على عكس الطرقان اللي كيدارو فوق من كوش دو فورم دغيا كيديرو. فلا كوش دو فورم في الديفينيسيون ديالها كيف ما شفتو فهي كتلعب واحد الدور مهم في الكورس شوسي، فهي اللي كتاشيري لينا داك الترونسميتر ديال لي شارج ديالها الرومبلي والسول ناتوريل دون زين هوموجينيتي. داكوغ، دابا ندوزو للمرحله الثانيه في البروميي تيتر. فغنهضروا على البلاتفورم سيبورت كورس شوسي. البلاتفورم هي ديك لا سيرفاس سيبيريور ديال الكوش دو فورم، فهمتوا؟ يعني داك لا كوش دو فورم مثلا فيها مترو، فهداك المترو في لا سيرفاس ديالو كامله كتسمى لا بلاتفورم سيبورت شوسي. ديك لا بلاتفورم هي اللي غادي تحط عليها الطريق. فشنو قال لك؟ لا بلاتفورم سيبورت شوسي اي لا سيرفاس سيبيريور دو لا كوش دو فورم، داكوغ، سولون لي كا، فهمتي؟ سولون لي كال ديال الشونتي، ناتور دي سول، يعني لا ناتور ديال لي سول اللي غادي نخدمو في الطريق، اولا لو كليما، لو كليما اللي غادي يكون، او المناخ اللي غادي يكون في ديك المنطقه اللي غادي دار فيها ديك الطريق، لونفيرومون جيولوجيك، يعني المجال او المجال آه، الجيولوجي ديال المنطقه اللي غادي تكون فيها الطريق، والترافيك تشونتشي. والترافيك تشونتشي كيف ما قلت لكم هو لو ترافيك اللي غادي يكون ديرون لا كونستركسيون شوسي، يعني لي كاميون ولي رموك اللي غادي يجيبوا الماتيريو، لي كومباكتور، لي فاجير سيرفيس، كاع داك الحديد اللي غادي يدوز ديرون هذيك لا كونستركسيون شوسي، حتى هو كيتخذ في عين الاعتبار، لانه كتكون الطريق يلاه كتبنى فما خاصش يفوت واحد الترافيك الجهد اللي غتستحمل، اولا ديما غادي نبقاو في واحد الدائره مغلقه ديال كنبنيو وكنعاودو. فسولون هاد لي كا كاملين ياك عاد كنديسيديو لا كود فورم سو بريزونتورا سو دي فورم ديفيرون، فهمتي؟ يعني هاد لي كا كاملين هما اللي كيحكموا على ديك لا كوست فورم. مي الكور تشوسي قد يكون هو ولكن لا كوست فورم هاد لي كا ما كيحكموا عليه. فشنو ممكن يكون عندنا؟ اول حاجه كيقول لك inexistante car inutile، ما كيناش لحقاش ما عندها دور، lorsque les matériaux constituent le remblai ou le sol en place ont même les caractéristiques requises. شنو قال لك هنا؟ قال لك الا كان عندنا هذاك الرومبلي يعني ديك لاكوش التحتانيه، او عندنا هذاك لو سول ناتوريل ديالنا اللي غدار عليه الطريق، عنده لي كاركتيرستيك وعنده لي كاليتي ريكويز باش يسيبورتي لينا هذيك الطريق اللي غدار تما. فدونك ما غاديش نحتاجو ان بلاتفورم، عندنا لوموجينيتي وعندنا لا ريزيستونس ميكانيك وعندنا لا ريزيستونس هيدروليك وكلشي موجود، فعلاش غنحتاجو كوست فورم بما انه غنحطو الطريق ديالنا وغيجينا داكشي اللي لقينا في ليتود. هنا لي سونداج هما اللي كانوا كيعطيو ليتود، هما اللي كيحكموا واش كاينين لي كاركتيرستيك او ما كاينينش. ففي هذه الحاله الاولى ما كتكونش لا كوست فورم الوغ كو ما كنحتاجوهاش. الحاجه الثانيه هي ليميتي à l'apport d'une couche de matériaux ayant les caractéristiques nécessaires. يعني ممكن تكون une seule couche même que 20 سنتيم وفيها واحد الماتيريو ayant les caractéristiques nécessaires. يعني ممكن نديرو غير ان سامبل كوش ديال 20 سنتيم لحقاش ما خاصناش بزاف باش نوصلوا للوبجيكتيف ديالنا.
و لو كا الثالث هو constitué des superpositions de couches de matériaux différents répondant à des fonctions distinctes. شنو قال لك هنا constitué des superpositions de couches، يعني فيه مجموعة ديال لي كوش دو ماتيريال اللي مختلفين باش يلاه يعطيونا هذيك لا فونكسيون ديستانك. incluant par exemple un géotextile ولا دي matériaux grossiers ولا une couche de fin réglagée ولا un enduit gravillonné. يعني هادو في الغالب هنايا سو سون دي سوليسيون تكنيك، يعني كتكون مثلا واحد البلاصه اللي دايز من تحتها واحد الواد قديم ولا فيها واد ولا كيجيها الماء من شي بلاصه جايه في شي شعبه ولا جايه في واحد التيران اللي هو كبير مي كامل غيص، فكنبغيو نديرو واحد لاكوش فورم اللي تسيبورتي لينا هذيك الطريق. فباش غادي نديرو هذيك لاكوش فورم فما يمكنش حنايا غادي نجيو غادي نديروها عاديه بحال بغينا نديرو طريق وسط غابه. فالغابه راه كاين بزاف ديال الغيس تحت منها، يعني خصك تحفر عاد باش عاد تلقى البونسول. فباش دوز تما واحد الطريق ما يمكنش تجيو دير على داك الرومبلي وانتم عارفين ان الماء وليبي مشات لك الطريق. فالوغ كتبغي واحد لاكوش فورم اللي كتكون سبيسيفي، يعني كتكون اون سوليسيون تكنيك باش تخدم واحد لاكوش فورم اللي كيف ما قلنا دي سوبربوزيسيون دو كوش دو ماتيريو ديفيرون ريبون ا دي فونكسيون ديستانك. فهادو هما ثلاثه لي كا، وحنا غادي نشوفوا في هذه الحاله ديالنا لوكا ديال الثاني والثالث، لحقاش لوكا الاول ما كاينش كاع الطريق. فلوكا الثاني هو لوكا سامبل ديال اون كوش دو فورم سامبل ما فيهاش بزاف ديال لي سوليسيون تكنيك، ولوكا الثالث هو سو سون دي سوليسيون تكنيك سبيسيفي دي كا سبيسيفي. ففي هذا الكور كنعتذر غادي نشوفوا لو بوين الثاني اللي هو ليميتي à l'apport d'une couche de matériaux ayant les caractéristiques nécessaires، حيت ما غاديش نهضروا على دي بروجي كبار بحال المطار ولا الميناء ولا شي طريق اللي في شكل بحال التي جي في مثلا. فالتي جي في ما تخاتليش لا كوش فورم ديالو عاديه، فهمتوني؟ فهي كان فيها جيو تكستيل وكانوا فيها دي ماتيريو غروسي وكاين بلايص داروا بيطون. فهمتي؟ الناس اللي خدموا تما عارفين ان هذيك لا كوش فورم اللي تخدمات على واحد ليبيسور اللي اش غادي نقول لكم راه الرومبلي ديالو لا كوش فورم راه على 5 متر و10 متر، فماشي بحال الطريق ديال الكوش. فندوزو للمرحله الثالثه، غادي نشوفو الفونكسيون ديال لا كوش فورم. شنو هما هاد لي فونكسيون؟ علاش نافعه هاد لا كوش فورم هادي ا كور تيرم و ا لونغ تيرم؟ داكور. فا كور تيرم شنو كنقصدو به هنايا؟ فيافي د لا فاز دو رياليزاسيون د لا شوسي، يعني في لوكا فاش كنكونو خدامين في الشونتي ديالنا هو كور تيرم، وفي البلاصه ديال لي زيسي ديال الطريق ديالنا هذا هو ا كور تيرم. والبلاصه ديال لي زيسي يعني خاص الطريق تكون كتريبوندي ا 100% داكشي ديالك. والحالة الثانية هي ا لونغ تيرم. لونغ تيرم سيتادير لوغ كو لوفراج اون اي اون سيرفيس، يعني الطريق بدات خدامة والترافيك ديالك اللي دار في ليتيود كيدار. وواحد المشكل في الطرقان ديال المغرب هو انه ليتيود كدار بواحد البيدجي اللي بسيط كيكون كيريبوندي لشنو محتاج انت في هاد اللحظة هادي. وفي الغالب الحديد ديما كيتزاد تبارك الله وديما الترافيك كيطلع. ففي الغالب الطرقان فاش كتشوفوا هادوك الحالات ديالهم فهو كيكون بزاف ديال الحوايج اللي كيكونوا في ليتيود، ماشي الشركة ولا ماشي الماتيريال. داكوغ. فنشوفوا ا كور تيرم اللي عندنا اللي كنقصدو بها في الشونجي. فاول حاجه شنو هي؟ كتقول لك اسيغ لا ترافيكابيليتي كازي تو طون دي زونجان ابروفيزيونون لي ماتيريو د لا كوش د فونداسيون. يعني كتقول لك ان هاد لا كوش هادي اول دور ديالها ا كور تيرم هي كتهز لك كاع لي زونجان اللي كيجيبوا لك الماتيريو ديال لا كوش د فونداسيون. لوجيك، لحقاش الطريق كتخدمها كامله كوش د فورم او كتخدم ان بارتي كوش د فورم. ابخي كتبدا لا كوش د فونداسيون ديالك ولي زونجان كيكونوا كيجيبوا هذاك التوفنا على هذيك الطريق ياك. والكومباكتور كيكون دايز على هذيك الطريق، والنيفلوز كتكون دايزه على هذيك الطريق، لي فواتور سيرفيس كذلك. فاول دور ديالها هو هذا، كتاسيوري لك تخاف يعني داك يعني كتاسيوري لك وسط الشونتي لي زونجان منين يدوزو، لحقاش لي زونجان كيدوزو في الطريق اللي انت كتبني. اول حاجه هي هذه. ثاني حاجه شنو هي؟ بيرميتر لو كومباكتاج افيكاس دو لا كوش فونداسيون، يعني كتاسيوري لك واحد الكومباكتاج لا كوش فونداسيون مزيان. ملي كتكون لا كوش فورم مكومباكتيها مزيان وعطيك عطيك الريزولطا اللي انت باغي، ولا سيرفاس ديالها والنيفولمون ديالها يعني سولون لي بلون مزيان. فانت فاش كتكومباكتي من فوق منها هذيك لا كوش فونداسيون فكيزيد كيسهل هذاك الكومباكتاج ديالك، لحقاش عندك لا باس قاصحه. اول حاجه كتاسوري تجيب ديك لا كونتيتي ديالك ديال الماتيريو تيوريكمون هي براتيكمون، لحقاش نتايا ما كيطرالكش طاسمون من تحت هذاك لوصول. وفي نفس الوقت لونجان كيمشي مزيان وحتى لا سيرفاس كتكومباكطا.
فالحاجة الثالثة عاوتاني هي satisfaire les exigences de nivellement. كيفاش هاد الفرونسي ولات كتخرج. المهم النوفيلمون ديال الماتيريال. فشنو كنشوفو هنايا؟ هنا كيعطينا دو كا. كيعطينا الكا الاول هو ديال واحد التيران، واحد التيراسمون اللي صولمو يعني غادي وكيتموج. فملي كتزيد ليه هذيك لاكوش الفورم ديالك وكتاسيري الكومباكتاج ديالها من الفوق والنيفو ديالها. فشوفوا كيفاش كيولي الفوق نيفو والتحت واخا كينموج ما كيبقاش عنده مشكل لحقاش تغطى عليه، ولا عندك نيفو تاني بقى يسهل عليك تخدم عليه ويسهل تحط ديك لاكوش د فونداسيون ديالك. وكذلك الحال هو مثال في اللوكال اللي كيكونوا فيه لي ماتيريو غروسيير، مثلا الطريق اللي كتكون فوق الروشي فنفس الدور كتلعب وكتغطي لك هذاك العيب ديال الطريق لتحت وكتعطيك واحد لاراز اللي كيكون النيفو ديالها مزيان. عندنا الحاجة الثالثة هي assurer la protection de la race terrassement vis-à-vis des agents climatiques dans l'attente de la réalisation chaussée. فالرومبلي حنا عارفينو انه سونسيبل الو بزاف. فملي كدير انت هذيك لاكوش فورم ديالك فكتكون بحال واحد لي زولون كليماتيك. فكتكون بروتيكسيون هي اللي كدير الدريناج ديالك وكتميلو لك الجناب ديال الطريق ما كتخليش يدخل وسط الرومبلي، وهي اللي كتاسيوري لك على ان هذيك لا راز تيراسمون كتبقى صالحه. بون هنايا غادي نكون حبست في هاد لي فونكسيون ا كور تيرم، والفيديو الجاي غادي يكون على لي فونكسيون ا لونغ تيرم. داكوغ، ويكون فيه لا تخوازيام بارتي. نتمنى يكون عجبكم الكور والطريقه د الشرح، ونتمنى تكونوا فهمتوا ليدي. واللي عنده شي سؤال او شي حاجه ما يبخلش يحطها في كومونتير، انا مستعد نجاوب. ونلقانا الفيديو الجاي. تبارك الله.